السلام عليكم les amis، مرحبا بكم في la cuisine de Mimi. اشتركوا في القناة ديالي وفعلوا زر الجرس وديروا اعجاب لجميع الفيديوهات. مرحبا بكم. طبق اليوم كريات دجاج المفروم بالصلصة البيضاء والفطر. طبق لذيذ جدا جدا جدا. هاك شوفوا كيفاش يجي ما شاء الله. الكريات دجاج المفروم بالصلصة البيضاء والفطر، كيفاش يجي القوام، accompagné de riz. Voilà, bon appétit. جربوه ورجعوا لي بالخبر. طبق لذيذ وصحي. السلام عليكم. اليوم حنديرو كريات الدجاج بالكريمه تاع الفطر. درت le blanc de poulet، رحيتو بصله، حبه بيض، la chapelure، une grande cuillère de moutarde، ملح، فلفل كحل، et je vais faire des boulettes. Après, je vais les faire dans la farine ونقليهم في الزبده. السلام عليكم. هذا هو طبقنا لليوم، كريات الدجاج المفروم بالصلصة البيضاء والفطر. شوفوا كيفاش تجي، والله ما شاء الله. هاي لك كريات الدجاج المفروم بالصلصة البيضاء والفطر. شوفوا القوام كيفاش يجي. أكلة لذيذة جدا وخفيفة، accompagnée مع الأرز. ما شاء الله. هلا كيفاش يجي لداخل كريات دجاج المفروم بالصلصة البيضاء والفطر. في الجمال ما شاء الله. الرز بكريات دجاج المفروم والصلصة تاع الفطر. جاي شهي كل مسك، ننصحكم تجربوه surtout في رمضان ان شاء الله يا رب. Voilà, bon appétit les amis. صحة فطوركم. دوك هاوليك الطبق اللي درت لكم اليوم، لذيذ جدا وصحي، يحمر الوجه اذا جاوكم la famille ولا الضيوف. كريات الدجاج المفروم وبصلصه تاع les champignons avec le riz، بزاف بزاف بنين. ننصحكم تجربوه وحافظوا هاد الوصفه بعينيكم لرمضان ان شاء الله يا رب.